میں ویسے برکت کے لیے تاکہ وہ جو لوگ جس سے خوف زدہ ہے نا، کافی عرصہ ہوا میں حدیث پاک مسجد وچ نہیں پڑھی تو میں وہ پڑھنی توجہ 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 حضور دے مبارک ہولیے دی عن الحسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما قال سألت خالی ہند بن ابی حالہ وكان وصافا عن حلیۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انا اشتهي ان يصف لي منها شيئا اتعلق به فقال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فخما مفخما يتلال وجه تلال القمر ليلة البدر اطول من المربوع واكثر من المشذب عظيم الهامة رجل الشعر ان فرقت حقيقة فرقها والا فلا يجاوز شعره شحمة اذنيه اذ هو وفره اظهر اللون واسع الجبين زج الحواجب سوابغ من غير قرن بينهما عرق يدر الغضب واقنى العرنين له نور يحسبه من لم يتأمل وشم كس اللحية سال الخدين دلي الفم مفلج الاسنان دقيق المسربة كأن عنق جيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق باطن متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين منكبين ضخم القراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشار يجري كالخط عاري الثديين والبطن مما سوى ذلك شر الذراعين والمنكبين وعالي الصدر طويل الزندين رحب الراحة شسن الكفين والقدمين سائل الاطراف او قال شائل الاطراف خمسان الاخمسين مسيح القدمين ينبو عنهما الماء اذا زال زال قلا يخطو تكيفا ويمشي هونا ذري المشية اذا مشى كأنما ينحط من سبب واذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظر الى الارض اكثر من نظر الى السماء جل نظر الملاحظة يسوق اصحابه يبدأ من لقي السلام عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لم يكن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بالطویل الممغط ولا بالقصیر المتردد وكان ربعة من القوم ولم يكن بالجاد القطط ولا بالسبت كان رجلا شارا ولم يكن بالمتهم ولا بالمكلسم وكان في وجهه تدبير ابيض مشرب اداج العينين اهدب الاشفار جليل المشاش والقطط اجرد ذو مسربة شسن الكفين والقدمين اذا مشى تقلى كانما ينحط من سبب واذا التفت التفت معه بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين اجود الناس صدرا واصدق الناس لهجة والینہم عریقتا واکرمہم عشیرتا من راو بداتا حابہ ومن خالته معرفتا حبا یقول نائت لمر قبلہ ولا بعدہ مثلا عن الحسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما قال سألت خالی ہند بن ابی حالہ وکان وصافا قلت صف لی منطق رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم متواصل الأحزان دائم الفكرة ليست له راحة طويل السكت لا يتكلم في غير حاجة يفتتح الكلام ويختم بأشداقه وفي رواية بسم الله ويتكلم بجوامع الكلم كلامه فصل لا فضول ولا تقصير ليس بالجافي ولا بالمهين يعظم النعمة وإن دقت لا يذم منها شيئا غیر انه لم يكن يذم زواقا ولا يمدح ولا تغضبه الدنيا ولا ما كان لها فإذا تعدي الحق لم يكن لغضبه شيء حتى ينتصر له ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها وإذا أشار أشار بكفه كلها وإذا تعجب قلبها وإذا تحدث اتصل بها وضرب براحة اليمنى بطن إبهام اليسرى وإذا غضب عرض وشاح وإذا فرح غض طرفه جل ضحك تبسم يفتر عن مثل حب الغمام عن الحسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما قال سألت خالی ہند بن ابی حالہ وكان وصافا عن حلیۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اشتهي ان يصف لي منها شيئا اتعلق به ان يصف لي منها اتعلق به فقال كان رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فخما مفخما يتلال وجه تلال القمر ليلة البدر فذكر الحديث بطول
قال الحسن فقدمت الحسين زمانا ثم حدثته ووجدته قد سبقني إليه فسأله عما سألته ووجدته قد سأل أباه عن مدخله وعن مخرجه وشكله فلم يدع منه شيئا. قال الحسين سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقال كان إذا أوى إلى منزله جزا دخوله 3 أجزاء، جزءا لله عز وجل وجزءا لأهله وجزءا لنفسه، ثم جزا جزءه بينه وبين الناس فيرد ذلك بالخاصة على العامة ولا يدخر عنهم شيئا. وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار آل الفضل بإذنه وقسمه على قدر فضلهم في الدين، فمنهم ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج فيتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة من مسألتهم عنه وإخبارهم بالذي ينبغي لهم، ويقول ليبلغ الشاهد منكم الغائب وأبلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغها، فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله يوم القيامة لا يذكر عنده إلا ذلك ولا يقبل من أحد غيره، يدخلون روادا ولا يفترقون إلا عن زواقهم ويخرجون أدلة يعني على الخير. قال فسألت عن مخرجه كيف كان يصنع فيه؟ قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يخزن لسانه إلا فيما يعنيه ويؤلفهم ولا ينفرهم ويكرم كريم كل قوم ويولي عليهم ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يطوي على أحد منه بشره وخلقه ويتفقد أصحابه وسأل الناس عما في الناس ويحسن الحسن ويقبيه ويقبح القبيح ويوهي معتدل الأمر غير مختلف فيه لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يملوا لكل حال عنده أتاد لا يكسر عن الحق ولا يجاوز الذين يلونه من الناس خيارهم أفضلهم عنده أعمهم نصيحا وأعظم عنده منزلة أحسن مواساة ومبازرة. قال فسألت عن مجلسه قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا يقوم ولا يجلس إلا على ذكر وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي المجلس ويأمر بذلك يؤتي كل جلساء بنصيبه لا يحسب جليس أن أحدا أكرم عليه منه من جالسه أو فاوضه في حاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه ومن سأله حاجة فلم يرده إلا بها وبميسور من القول قد وسع الناس بسطه وخلقه فصار لهم أبا فصاروا عنده في الحق سواء مجلسه مجلس علم وحياء وصبر وأمانة لا ترفع فيه الأصوات ولا تؤبن فيه الحرم ولا تنسى فلتاته متعادلين يتفاضلون فيه بالتقوى متواضعين يوقرون فيه الكبير ويرحمون فيه الصغير ويؤثرون ذا الحاجة ويحفظون الغريب. توجہ، یہ میں نے برکت کے لیے پڑھی. یہ حضور کی حیات طیبہ، حضور کا حسن و جمال، حضور کا لہجہ، حضور کے ابرو، حضور کے چشمان مبارک، حضور کے ہتھیلیاں، حضور کی انگلیاں مبارک، حضور کا چلنا، حضور کی کلائیاں، حضور کے بازو، کہ یہ سارا انداز، حضور کا دیکھنا، حضور کا مسکرانا، یہ سارے، یا اللہ اس برکت سے اپنا فضل فرما. تاجدار ختم نبوت او زندہ باد این کر کے نعرہ لگا. اور تاجدار ختم نبوت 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 تاجدار ختم نبوت. انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا. یا اللہ ہم جن کے نعرے لگا رہے تو خود حکم دیتا ہے میرے حبیب کی عزت کرو، میرے حبیب کی تعظیم کرو، میرے نبی سے پیار کرو، میرے حبیب پر درود پڑھو. یا اللہ اس خاک کا صدقہ جہاں رسول اللہ ایک بار گزرے، آپ کی سواریاں مبارک گزری،
یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا اللہ حضور کی امت کے گناہوں سے درگزر فرما، حضور کی امت کی عظمت رفتہ کو بحال کر، یا اللہ عالم اسلام جہاد دی حرکت پیدا فرما، یا اللہ مسلمانہ دے وجود اسلام دے کم آ جان، مسلمانہ دیاں جوانیاں اسلام دے کم آ جان، انہاں دا مال انہاں دا وقت اسلام دے کم آ جائے، تیرے سارا کچھ دے کے جدوں قیامت والے دن اٹھن تو پھر ہم سوئے حشر چلیں گے شاید۔